العظيم تعبت، اقسم بالله العظيم يعني افتصت افتصت. هاي عرفان شو قاعد على بنك انا، شو بدي لحق للحق، شو بده يكفي راتبي ليكفي، بدي اصلح السيارة ولا بدي اصلح صحتي، ولا بدي اسافر ولا بدي هاجر، ولا بدي اطبخ ولا بدي انفخ، اكل من برا، دلل حالي، جمع دفعة أولى لسيارة. تعبان يا قلب، اقسم بالله العظيم. حياتنا جهاد، حياتنا جهاد بس بلا اجر. الله المستعان. على فكرة هاي حياتي اليومية الحمد لله. كان معكم أبو علي الشامي.